شددت وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية في بلاغ اليوم الاثنين 26 دجنبر 2022 أنه لا موجب يستدعي حشرها إثر ما يروج حول بعض المواد الغذائية ومدى صلاحيتها للاستهلاك. وجاء في بلاغ لها على إثر ما يروج حول بعض المواد الغذائية ومدى صلاحيتها للاستهلاك، فإن وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية تبين أن لا موجب يستدعي حشرها في هذا الموضوع لأنها ليست قانوناً الجهة المكلفة بمراقبة البضائع التي تروج في الأسواق. تجدر الإشارة أن الشركة المنتجة لبسكويت أوريو الشهير خرجت بعد الجدل الواسع لبسكويت الحرام في عدة دول عربية بتوضيح تؤكد فيه أن منتجها المخبوز بمصانعها الأوروبية لا يحمل علامة حلال، لكون بعض المواد التي تدخل في تركيبته لا توافق تعاليم الشريعة الإسلامية. وأثار اعتراف الشركة المنتجة للبسكويت قلق المستهلكين المغاربة، إذ رغم أن المنتج يتم تصنيعه بالمملكة وفقا لخصوصياتنا كمسلمين، إلا أن بعض المحلات والأسواق التجارية الكبرى تعرض للبيع كميات من البسكويت المستورد من الخارج، دون الإشارة إلى احتوائه على مكونات حرام أو أنه موجه فقط لغير المسلمين.